السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناه وصفانيت. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم انتم في تمام الصحه والعافيه. كنشكركم على كل تعليقاتكم وعلى كل دعواتكم، شكرا بزاف بزاف. اليوم ان شاء الله تحت طلب العديد من الاخوات غادي نشارك معكم طريقه تحضير كيكه اسفنجيه ناجحه 100%. كيكه 7 ملاعق كتجي رائعه وناجحه 100%. حاولت نشارك كل المراحل بالتفصيل باش تنجح لجميع الاخوات المبتدئات. على بركه الله، اولا في اناء كنوضعوا قبصه من الملح، من بعد كنضيفوا البيض 4 بيضات. البيض ضروري في الكيكه الاسفنجيه او لاجينواز يكون بدرجه حراره المطبخ، يعني ما تكونوش واضعينه من قبل في الثلاجه، والا كان في الثلاجه كتخرجوه بمده ساعتين على الاقل قبل الاستعمال. من بعد كنضيفوا كيس واحد من السكر بنكهه الفانيلا من وزن 7 غرامات ونصف اولا 7 غرام ونصف. من بعد غادي نضيفوه 7 ملاعق كبيره من السكر، كما كتلاحظوا معايا ملاعق تكون ممتلئه بهذا الشكل، 7 كما سبق لي الذكر. من بعد غادي نجيبوا الخلاط الكهربائي وغادي نبداو نخفقوا في البيض مع السكر والفانيلا. في الاول غادي نعملوا الدرجه ديال الخفق ولا الخلاط تكون منخفضه باش ما يخرجش لنا الخليط من الاناء. من بعد ملي غنلاحظوا ان الخليط بدا كيتجانس غادي نرفعوا السرعه ديال الخلاط الكهربائي على اعلى سرعه، وكنعاونوه حتى باليد ديالنا، يعني هو كيدور وحنايا حتى اليد ديالنا كنبقاو ندوروا فيه هكا باش كيتخفق لينا بسرعه وما كياخذش منا وقت طويل. الا كان البيض في الثلاجه وكان بارد ما غاديش يبغي يتخفق لكم ويتضاعف، لذلك ضروري انه يكون بدرجه حراره المطبخ. نستمروا في الخفق لمده 7 دقائق الى 10 دقائق حتى كيولي الخليط بهذا الشكل. ضروري، هذه هي المرحله الاولى اللي خصكم تحترموها. من بعد غادي نحتاجوا الملعقه صغيره من خميره الحلويات البيكنج باودر، وقبل من ذلك غادي ناخذوا القياسات ديال الدقيق. كنعملوا 7 ملاعق كبيره بهذا الشكل. لاحظوا معايا، شوفوا الملاعق كيفاش ممتلئه، يعني 7 ملاعق ممتلئه على الاخر، كما كنقولوا بالدارجه 7 ملاعق مقبقبه، يعني كتكون دايره قبه في الاعلى، ما تكونش ملاعق ممسوحه. اؤكد هادو الا خديتوا هاد القياسات كما قلت لكم وتبعتوا معي المراحل كما عطيتكم خطوه بخطوه غتنجح معكم. وهنا ضفت ملعقه صغيره من خميره الحلويات البيكنج باودر. كنخلطوا الان الخميره مع الدقيق باش كتعطينا الخميره المفعول ديالها اكثر، وكنبداو نضيفو في الدقيق. اولا غادي نضيفو نصف الكميه ديال الدقيق مع الخميره، ما غاديش نضيفوه كله دفعه واحده، غادي نخلي هاد النصفات جانبا. وكنبداو الخفق بهذه الطريقه، كنخفقوا بنفس الاتجاه، يعني كما عقارب الساعه، نفس اتجاه عقارب الساعه، وكنهزو من الاسفل للاعلى. يعني ضروري ما تخلطوش بشكل عشوائي، خلطوا في نفس الاتجاه. وملي كتوصلوا كما كتلاحظوا ملي كتوصلوا الجهه الاخرى كتهزوا من الاسفل للاعلى. يعني هذه بالنسبه للاخوات المبتدئات، خصكم تحترموا المرحله الاولى اللي هي مرحله الخفق، والمرحله التاليه هذه المرحله ديال يعني اضافه الدقيق. ما تضيفوش بالخلاط، ضيفوه بالملعقه خشبيه اولا بهاد سباتيلا. هنايا راه غير سرعت الفيديو، اما الطريقه باش كنخلطوه هي الطريقه اللي وريتكم في الاول. هنايا ضفت نصف الكميه المتبقيه واستمريت بالخفق بنفس الطريقه. اذا هكا كيكون عندنا الخليط. الا حضرتوا الخليط ديال الكيكه الاسفنجيه او الجينواز وما لقيتوش بهذا القوام، يعني كيولي يبان لكم واحد السائل اصفر، عرفوا انها ما غتنجحش لكم وانكم فسدتوا الخليط ملي كنتو كتضيفوا الدقيق. ضروري يبقى بهذا الشكل كما كتلاحظوا معايا. من بعد غادي نحضروا القالب اولا الصفيحه ديال الفرن. انا عملت هذا للقياس ديالو من 20 الى 21 سنتيمتر. كندهنوه بالزيت من الاسفل ومن الجوانب، الزيت ولا الزبده نفس الشيء. ومن بعد كنجيبوا الدقيق وكنرشوه في الاسفل وكنرشوه بالجوانب. بغيتوا تفرشوا ورق الطبخ في الاسفل فرشوه، كيبقى لكم الاختيار. غادي نوزعوا عليه الدقيق في الكل باش ما يلتصقش لينا معاه الكيك، وغادي نزولوا الدقيق الزائد. من بعد غادي نفرغوا الخليط ديال الكيك. شوفوا معايا كيفاش كيكون الخليط،
ضروري انكم يكون بحال هكا. الا احترمتوا الخطوات اللي عطيتكم والمراحل اللي عطيتكم غتحصلوا على نفس النتيجه، واللي هي نتيجه ناجحه 100%. وخصوصا ان الاخوات اللي ما عندهمش ميزان عطيتكم المكونات اولا عطيتكم المقادير بالملعقه. من بعد راني دخلتها الفرن، كندخلوها الفرن بارد، كنعملوا درجه الحراره من الاسفل حتى كيتحمر من الاسفل، ومن بعد كنحمروه من الفوق. بالنسبه لدرجه الحراره، الا كنتو عملتوا فرن كهربائي كتعملوا 170 درجه مئويه. عملتوا فرن غازي عملوا النار اللي تكون خفيفه جدا. نتمنى ان الطريقه تكون واضحه. هنا بعد ما كنخرجوه كنخليوه حتى كيبرد تماما تماما، ما تزولوش من القالب وهو غير بارد. بعد ما كيبرد نزولوه من القالب، وكنجيو الان غادي نشارك معكم حتى الطريقه ديال التقطيع. كنجيبوا واحد السكين وكنعملوا هكا علامات، يعني ما كنقطعوش في الاول، غير كنعلموه باش من بعد نحصلوا على قطع متساويه. كنبقاو غاديين هكا مع الكيك بالجوانب وحنا كنعلموا فيه. هنايا علمت الجهه اولا الطبقه اللي كاينه في الاسفل، بنفس الطريقه غادي نكرر العمليه للطبقه اللي كاينه في الاله. كنعملوا علامات من الجوانب، كنبقاو غاديين بنفس الاتجاه، ومن بعد كنجيبوا سكين وكنبداو نقطعوا في دوك العلامات اللي عملنا بالسكين على هاد الطريقه. وكتجينا الطريقه سهله، سواء كتقطعوا بالسكين كبير اولا كتقطعوا بالخيط، راه كيبقى لكم الاختيار. غير حاولوا ما تقطعوش بسكين صغير لانه غادي يفسدها لكم من الداخل. كذلك كنجيبوا سكين اللي كيكون كبير وكنمروه في العلامات اللي عملنا وكنقطعوا على هذا الشكل اولا بهذه الطريقه. نبقاو غاديين هكا حتى الا غادي تعملوا الخيط راه كيكون عملي جدا تقطعوا بالخيط. اذا وها هو الكيك ديالنا جاهز، كيجي خفيف ورطب وناجح 100%. الا ما بغيتش نقول لكم مليار في المية، يعني تبعوا معايا النصائح اللي عطيتكم، راه ناجح 100%. يعني غير جربوه على حسابي. ونتمنى فيديو اليوم ينال اعجابكم. بالنسبه لدرجه الحراره ديال الفرن، كنأكد لكم ان في فرن كهربائي دائما كندخل الكيك الفرن بارد، وكنعملوا 170 درجه مئويه من الاسفل، وكنخليو الفرن كيسخن وهو كينتفخ وكيرتفع، وكنحصلوا على نتيجه اللي كتكون ناجحه 100%. ما تنسونيش دائما خليوا لي تعليقاتكم اللي كيشجعوني على الاستمرار واعطاء المزيد. ونتلاقاو في فيديو قادم في وصفه جديده ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم.